قلنا رجل منصات التتويج مستر مارسيل كولر النهارده بيحقق اللقب رقم 11 في تاريخه مع النادي الاهلي. مستر كولر مليون مبروك على تعبك، على اجتهادك، على شغفك، على ان انت لسه شبعان بطولات كتير جدا مع النادي الاهلي. شبعان ولا لسه ما شبعتش؟ لسه ما شبعتش بطولات كتير جدا مع النادي الاهلي. فير داز دو ايمر نو هونجر جيست فايتر بقاله تو هولن فير دي فير دي فير دي اهلي كلوب يا اوزو اوزي gewinn lieber als dass ich verliere. انا بفوز بالفعل، بحب بفضل الفوز عن الهزيمه. Es macht eindeutig mehr Spaß, wenn man gewinnt. وطبعا ده امر مسعد جدا يعني بيسعدنا كتير. Dementsprechend versuche ich natürlich mit meinem Staff die Spieler zu kitzeln und alles aus ihnen rauszuholen, damit sie so ein Spiel zeigen wie jetzt heute. بستعد انا كويس جدا مع فريق العمل بتاعي علشان وبنهيئ اللعيبه بقاد باحسن شكل ممكن، وده اللي حصل النهارده واللي الناس كلها المفروض ان هي شافت كم الجهد اللي مبذول علشان المستوى يطلع بالشكل ده. Es war extrem wichtig, dass die Spieler alles rausgequetscht haben, weil der Gegner stark war. Und wenn man dann denkt, okay, man muss ein bisschen weniger machen, dann kommt es nicht gut raus. وده امر مهم جدا، وكنا فهمنا اللعيبه ان هم لازم يادوا اكتر حاجه ممكنه، لان احنا لعبنا ضد خصم قوي جدا، ولو ما كناش عملنا كده كان ممكن الامور تمشي في سكه ثانيه. مستر كولر، لو عملنا سيرش على وسائل التواصل الاجتماعي وكتبنا كلمة ثلاثيات، أول كلمة هتطلع ثلاثيات كولر مع النادي الأهلي. النهاردة بتحقق الثلاثية رقم 25 في تاريخك مع النادي الأهلي. تريتي مايستر شافت من الأهلي. هو ده فين؟ مش 3-0 جميل مش 3-0 بنكسب يعني. لا 3-0 بنكسب. نعم ده ist einfach viel مايستر شافت من البوكالي. Also hintereinander zu gewinnen. Ja, wer weiß, wer weiß. Wir bleiben dran. Wir müssen jetzt wieder gut erholen, wieder gut pflegen und dann kommt schon wieder das nächste Spiel, das erste in der Meisterschaft, wird auch wieder intensiv werden. Und ja, wir versuchen das Beste von den Spielern rauszuholen. Das heißt aber auch, dass sie ab und zu mal Pause brauchen und sich erholen können. طبعا احنا زي ما قلنا عندنا بعد الفوز النهارده اللي سعيدين بيه جدا عندنا فتره راحه والتقاط الانفاس، لان بطوله الدوري بدأ قريب وعندنا ماتش يوم تقريبا يوم السبت الجاي ضد سيراميكا، لازم نحضر اللعيبه ضد للماتش ده، ولازم برضو نستعد جيدا لبطوله الدوري العام بصفه عامه. مستر كولر دايما بيقول ما يهمنيش الفريق اللي قدامه هيلعب ازاي، اللي يهمني انا هلعب ازاي. اعتقد النادي الاهلي بطريقته باسلوبه في مباراه السوبر كان قريب من الفوز في اول 20 دقيقه بثلاث اهداف، النهارده برضه نفس الامر، الضغط، الشغل الهجومي اللي بيعمله اعتقد شغل يعني مميز جدا لفريق النادي الاهلي سواء جوه الملعب او بره الملعب. Ja, es ist schon wichtig auch wie der Gegner spielt, also weil ich schaue immer vorgängig ein paar Spiele an und مهم جدا بالنسبه لي كمان ان انا يكون عندي محل الخصم كويس، وقبل كل ماتش لازم اشوف لهم ماتش ولا ماتشين على الاقل. Versucht da zu analysieren, wo sind ihre Stärken, wo sind ihre Schwächen. ان انا بحلل ادائهم كويس واشوف فين نقاط الضعف ونقاط القوه عندهم. Dann versuchen wir das natürlich unserem Team zu vermitteln. وبنحاول نوصل الكلام ده للفريق بتاعنا. Zu sagen dann auch, okay, was müssen wir tun, wie müssen wir auftreten, was wird wichtig sein und das ist die Aufgabe, die wir haben vor einem Spiel. وبتفق معاهم وبعمل معاهم وبوزع الواجبات عليهم وبعرفهم ايه المهام اللي هم سواء الهجوميه او الدفاعيه، وبننزل وبنتمنى كل ماتش ان هم يطبقوا الكلام ده، واحنا سعداء ان هم بيطبقوا الكلام ده كل ماتش. Wenn es dann so gut rauskommt, dann können wir uns vielleicht auch ein bisschen auf die Schulter klopfen. Die Spieler haben es fantastisch umgesetzt. لو لما يكون الاداء والنتيجه زي النهارده الاثنين ممتازين جدا، ممكن ان احنا بنهني نفسنا بالاداء والنتيجه الرائعين دول. اخيرا مستر كولر، دايما بنقول لمستر كولر البطوله دي اول مره تدخل في تاريخ النادي الاهلي وتاريخ القاره الافريقيه. ايه الحلم اللي مستر كولر بيحلم بيه والبطوله اللي نفسه يحققها مع النادي الاهلي؟ Ja, wenn es geht, alle. لو ممكن كل البطولات اللي ادخل فيها.
Ja, aber wird wahrscheinlich noch ein bisschen schwieriger. Also gut, den Pokal hier, den gibt es ja zum ersten Mal eigentlich. Und, يعني هو بيقول صح هو عارف الكلام ده مظبوط ان الكاس ده لاول مره يكون موجود واحنا كنا سعداء جدا وشايفين ان هو امر ممتع جدا ان احنا لعبنا ضد العين اللي هم كسبوا اللي هم ابطال اسيا unsere Spieler sind hungrig noch mehr zu holen انا عارف ان لعيبتي لسه جعانين بطولات ان هم عاوزين يكسبوهم شكرا مليون مبروك